أهلا بكم مرة تانية وعدت إليكم من جديد، طبعا بعد فترة طويلة من الغياب، يعني اللي هو مش بإيدي، والله بجد مش بإيدي. بداية كده من ظروف صعبة جدا بمر بيها، يعني مرورا بموت صديق عزيز جدا جدا جدا. يا إبراهيم، إبراهيم ده كان سند وداعم ليا نفسيا وعلميا كمان، كان داعم ليا نفسيا وعلميا كمان، وكتير يعني استفدت منه في بحثي ومشروعي اللي بقدمه ليكم هنا. أتمنى كل من يسمع الفيديو ده يدعو له بالرحمة، يعني يا رب يرحمه يا رب. وأنا أشهد يعني فيما أعلم أنه مات غير مشرك بالله، ولله الحمد. وده أهم شيء ربنا وصانا بيه، لا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وده اللي في جلساتنا بنحاول نوصله للناس. إياك تموت مشركا، لابد أن تسلم لله في كل شيء. وآخر سبب طبعا، وده اللي يعني أخذ أكبر مساحة من الغياب ده كله، هو موضوع جلساتنا اللي جاية. الموضوع الأعقد والمتشعب جدا جدا جدا، موضوع الطاقة وعلاجاتها وكل ما يتعلق بها كده من ممارسات، واللي يعني خد مني وقت في تفصيصه، يعني وقت كتير جدا، وقت غير طبيعي بجد، لانه الموضوع ده بالذات يا اخوانا مليء بالفخاخ والستر اللي مخبي وراها ابليس واوليائه الشرك نفسه. فترجمت بقى مقالات كتير جدا، وقرأت كتب كتير قوي، وسمعت كم كبير جدا من الفيديوهات، يعني اللي انزعجت من محتواها لدرجة كبيرة جدا. والله، لأن معظمها كان لأولياء الشيطان، بس المسلمين منهم، أيوة للأسف زي ما سمعت كده. واللي أكيد فيهم من يساعد الشيطان بعلم، وفيهم طبعا المسكين المخدوع اللي بيساعده بغير علم. يعني قلبي وجعني كتير قوي من الموضوع ده لدرجة ما تتخيلوهاش. عشان كده كان لازم أعرضه بطريقة تبقى متصلة ومفصلة، عشان تقدروا تعرفوا معايا أين يكمن الشرك في طيات تلك الأفكار. أنا أشهد الله أني سأقول كلام يعني لم تسمعه ولن تسمعه في أي كتاب أو على أي قناة أو على أي منصة كده بالإنترنت إن شاء الرحمن. يعني تفصيل أنا أدعي أنه يذاع لأول مرة. يمكن تكونوا سمعتوا معلومات يعني سطحية عامة عن بعض المواضيع دي، لكن تفصيل لتبيان شرك هذه الأفكار يعني أنا متأكد أنكم هتسمعوه لأول مرة. فأرجوكم اصبروا علي، حتى لو كنت معارض ليا يعني إطلاقا أو في المواضيع دي اللي أنا هتكلم فيها، أتمنى تصبروا عليا شوية، لأن بجد اللي هتسمعه هيغير تفكيرك تماما. الطاقة وما حولها من علاجات وممارسات انتشرت للأسف جدا بين المسلمين، وأمنوا بيها كتير للأسف بسبب بعض الداعمين لنشر هذا الشرك المبين وسطنا. يعني ناس بيخرجوا عليكم بكلام منمق وأسلم لوهلة كده، بتظنوا انه خير، كلام خير وكلام مفيد، وتظنون انهم يحسنون صنعا، للأسف وهم في الحقيقة يخدمون الشيطان. كل ده هيوضح ليكم واحدة واحدة. وعشان لكل فكرة إبليس بيستغلها لنشر الشرك بتاعه ده لها أصل أصيل في الناس، كان لازم ندخل لمتاهات الطاقة دي بمدخل رئيس هيعرفنا أصل كل تفصيلة بتسمعها عن الطاقة وعلاجاتها وحواراتها حقيقة. يعني هيعرفنا أصلها هو إيه، وليه بيتم الترويج لها أصلا، مين كمان المستفيدين من ده. المدخل ده هو ملل وديانات شرق آسيا. هنعرف هل استغل الشيطان الملل دي في تخريج دفعة جديدة يعني من أوليائه، ومين اللي بيساعده في كده ومقابل إيه كمان، وهل أوليائه دول هم مدربين ومروجي اليوجا والطاقة ومعالجوها كمان ولا لا، وهل الفكرة دي اللي أصبحت تجارة بملايين الدولارات ما بين دورات وصالات تأمل ومراكز علاج طاقي ودورات برمجة تنمية بشرية لايف كوتشنج وغيرها. يعني ايه الغرض من نشر كل ده؟ ايه الغرض منه؟ ومين وايه مصدره كمان؟ والمين اصلا موجهه تلك الافكار يعني البراقه كده في ظاهرها؟ كل ده عشان نعرفه محتاجين نعمل زي ما قلنا كده جوله الاول في ملل وديانات
شرق آسيا دي. وبعدين هنتكلم تفصيليا عن كل ممارسات الطاقة من اليوجا ثم العلاجات بقى بأنواعها، مرورا كده بقى بتحضير الأرواح والإسقاط النجمي وتجارب الاقتراب من الموت والعين الثالثة وغيرهم بقى من المواضيع اللي كلها مرتبطة ببعض. وهتفهموا ازاي هي مرتبطة ببعض، وهبين قدر الشرك المرتبط بكل منها يعني عامل ازاي. فخلونا ندخل ونشوف ونقول اتفضلوا هيا بنا من جديد. أهلا بكم في الجلسة 39. أتمنى من أي حد يعرف واحد أو واحدة بيؤمن بأي من اللي هنتكلم عنه بالجلسات اللي جاية دي، أتمنى تقنعه يستمع للجلسات دي، مش بس تشير له الجلسة، لا اقنعه قدر المستطاع، لأنه لو مؤمن بأي من الأفكار اللي احنا هنذكرها في الجلسات دي تأكد تماما إن هو في شرك عظيم للأسف يعني. اللهم هل بلغت؟ اللهم فاشهد. طيب احنا لينا فترة كده بنسمع عن الطاقة والعلاج بالطاقة واكتشاف بقى قدراتك الذاتية ومعالجين ومدربين وطاقة حيوية وإيشي طاقة كونية وجلسات تأمل ويوجا وتفريغ شحنات سلبية والشحن بقى بشحنات إيجابية وغيره بقى من هذه الأفكار يعني اللي داخلة علينا. وكتير منكم ما يعرفش هو إيه مصدر الأفكار دي أو الممارسات دي بالظبط. ولو حد كان منكم سمع بمصدر الكلام ده برضه ما بيفهمش طيب يعني ايه خطورته الحقيقية على ايماني مثلا، صح ولا لا؟ كل ده هنكتشفه سوا كده في الجلسات اللي جاية واحدة واحدة. طيب خلونا نبدأ ونقول ان الافكار دي كلها بداية كده اصلها هي الفلسفات، او لو صح يعني اني اسميها او اقول عليها ديانات شرق آسيا، زي مثلا الديانة الهندوسية والبوذية والطاوية والجاينية وغيرهم. وليه قلت لو صح اني اقول عنهم ديانات؟ لانها كلها يا اخوانا تصنف ضمن الديانات الوضعية، يعني اللي من تأليف البشر. فاحنا استوردنا المفاهيم دي بمعانيها المقصودة عندهم هناك يعني في الديانات بتاعتهم دي، وبقينا نؤمن بيها ونمارسها للأسف. خلونا نبدأ جولتنا كده في فلسفات شرق آسيا من الهند الديانة الهندوسية أو الديانة البرهمية كما كانت تسمى يعني قديما. الهند دي منبع كل أو معظم ديانات شرق آسيا، والهند تاريخها العقدي قديم جدا وبدايته كانت مع الهندوسية أو البرهمية، وهتعرفوا بقول برهمية ليه بعد شوية. ويقال كمان إنه كان في شكل من أشكال الديانات التوطمية هناك برضه يعني. والديانات التوطمية دي للي ما يعرفهاش يعني هي مصطلح يعني من الآخر كده بيفيد إن في ناس كانت بتتعبد للحيوانات والنباتات. فشكل من الديانات التوطمية دي مر على الهند كده، لأنهم كانوا زمان بيقدسوا بعض الحيوانات إما لنفعها زي البقر أو لقوتها زي الأسد أو للخوف منها زي الثعابين مثلا. وهنا نحب نوضح شيء كده، الفكرة اللي دايرة براسكم ان الهنود بيعبدوا البقر دي فكرة متلخبطة شوية. زمان قلنا كان في شكل من اشكال الديانات التوطمية دي عندهم هناك، اما بعد انتشار الديانة الهندوسية تحولت عبادة الانواع دي من الحيوانات الى نوع كده من انواع التقديس المرتبط بطقوس كهنوتية للعبادة لإله الهندوسية. وسموا البقر ده هناك جوماتا أي البقرة الأم، وبيعتبروها صورة للإلهة لاكشمي إلهة الحظ الحسن. وموضوع كمان إن أي كائن يبقى صورة للإله دي هتفهموا بيقصدوا بيها إيه بس بعد شوية كمان. فبقى عندهم ممنوع قتل البقر
بحكم القانون، بل وبيعملوا له كمان يوم احتفال سنوي يعني تقديسا لعطاياه. فتقديس البقر نوع من العبادة، أو خلي بالك بقى من المتخذات للعبادة الديانة الهندوسية. فهمتوا الحتة دي؟ مش عبادة للبقر نفسه، انت واخد بالك؟ طيب زي ما قلت تاريخ الهند العقدي كده ده خلى الهند مليانة بالمعبودات، أو تقدر تقول كده آلهة وصور للآلهة. يعني كتير من المعبودات هناك، واللي بيعبدوا فيها حقيقة كده يعني من الحشرة للصاروخ. ما فيش صاروخ ولا حاجة، وإنما فعلا عندهم طرق عبادة كتير جدا. مش بنقول بيعبدوا آلهة كتير، بنقول متخذين صور للآلهة كتير. قد يصل عددهم إلى 330 متخذ. بعض الباحثين قال لا، دول بيصلوا ل1000، بل بعضهم وصلوها لملايين المتخذات، ما بين بقى آلهة بتحل في إنس وفي حيوانات وشياطين كمان. فده خلى المستعمر البريطاني يسمي كل الصور دي، واللي ظن انها ملل يعني مختلفة هناك خلاه يسميها كلها بالهندوسية، يعني نسبة للهند. يعني نسب كل الاشكال الديانات دي اللي شافها هناك، نسبها للمنطقة الجغرافية الهند، وسماها بالهندوسية، واللي هي في الاصل هي الديانة البراهمية او البرهمية ممكن تقول. ودي كل الصور والطقوس اللي هناك. يعني الهندوسية ده اسم أطلقه المستعمر البريطاني على الديانة البرهمية اللي كونت كل المعتقدات دي اللي انتوا بتسمعوا عنها هناك. طيب عدد الهندوس كده سريعا أو البرهميين دول كتير جدا، يصلوا قرابة 1,000,000,000 نسمة. وكتابهم اللي بيتبعوه هو الفيدا أو المعرفة باللغة السنسكريتية بتاعتهم. وعلى فكرة الفيدا دي عبارة عن 4 كتب، 4 كتب على 4 فترات، يعني ما نعرفش متى كتبت ولا مين أصلا اللي كتبها، واخد بالك؟ طيب الهندوس دول بيعبدوا إله واحد ولا بيعبدوا آلهة كتير ولا إيه الحكاية؟ هقول لك أنا. حقيقة الهندوس يا اخوانا دول موحدين، يعني بيعبدوا إله واحد وهو براهما ساباتي. عشان كده كان اسم ديانتهم البرهمية نسبة لبراهما. فهم بيعبدوا إله واحد يعني ده المفروض. أما العجيب بقى إن مع إنهم بيعبدوا إله واحد، إلا إنهم تقدر تقول كده تأثروا بالنصارى شويتين، وأصبح عندهم إيمان بالتثليث كمان. فبراهما ده عندهم على 3 أشكال: براهما الخالق، وفيشنو الحافظ، والمدمر شيفا. طبعا هتقول لي يا عم مصطفى ايه الكلام ده؟ موحدين وهم مثلثين في نفس ذات الوقت. يعني امال الآلهة الكتير اللي بنسمع عنهم دول يعني هم جاي عندهم منين؟ طالما هم مثلثين كده. هقول لك انا، في الفيدا بتاعتهم تعددت الآلهة فعلا، وتنوعت أعمالها كمان واختصاصاتها. ليه؟ لأن كما ذكرت أسفار الفيدا إنهم الهندوس يعني شكلوا من قوى الطبيعة نفسها آلهة. وقوى الطبيعة دي مين خالقها؟ أيوة عندهم هو براهما. برافو عليك. فالفيدا قالت إن في تجزؤات أو تجليات لقوى براهما في صور آلهة، فجعلت مثلا السماء أبا وسموه فارونا، وجعلوا الأرض وأطلقوا عليها بريتفي تاتفا، والمطر بقى عندهم اسمه بارغانيا، والنار هي أغني، والعاصفة والبرق عندهم إندرا، والفجر أشاس، والمش عارف مين سيتا، وإلهة الشمس اسمها سوريا وغيره. ولكن كمان عندهم متخذات تانية تقدر تقول عنها برضو آلهة، بس هي خلي بالك يعني هي متخذات، وهي ما يسمى عندهم بالأفاتارات. الأفاتارات أكيد سمعت الكلمة دي قبل كده. يعني ده تجسد إحدى صور إله براهما ال3 في أي كائن حي. فهم يؤمنون بعقيدة الحلول، واخد بالك انت؟ اي حلول الآلهة في الكائنات الحية، حيوانات بقى او بشر ايا كان. عشان كده تسمع عندهم كتير متخذات او صور للآلهة بتاعتهم او افاتارات زي ما بيسموا، زي مثلا كريشنا وراما وشاكتي، وحتى بعض الحيوانات زي فراها الخنزير البري وماتسيا دي عندهم سمك على فكرة، وغيرهم بقى كتير. كل دول افاتارات للاله الثالوث براهما وفيشنو وشيفا. فهمتم الحته دي؟ طيب فكره الديانه دي يعني ايه؟ يعني عندهم ثواب وعقاب ولا هم يعني لما بيموتوا كده بيروحوا فين بالضبط؟
اولا خلق كل شيء بدأ من الاله براما زي ما قلنا، فكل البشر تقدر تقول كده من. ركز بقى في الحته اللي جايه دي وركب ضمتك اللي كانت هتصد دي، ركبها كويس وانت كمان. فكل البشر كده تقدر تقول من الروح، ركز بقى، من الروح العظمى او الروح الكليه براما. انتبه، فروح براما دي كأنها تجزأت إلى أجزاء أو انفصلت عنها أرواح المخلوقات كلها، ولكن بصورة بيسموها هناك آتما أو آتمان. والآتما دي عندهم مش النفس بتاعتنا أو الروح، لا، هي أصل النفس دي، يعني هي النواة، يعني شيء أدق أو أصغر كده من النفس أو الروح زي ما أنتوا بتسموها خطأ، يعني روح. يا اخوانا هي اسمها نفس مش روح. والعملية دي مرت كده بشيء قريب من نظرية التطور بتاع داروين. فالروح عندهم بترتقي كده لدرجات إلى أن تصل إلى الشكل البشري اللي احنا عليه ده، فيوقف تطورها هنا الروحي وتخضع بقى لشيء اسمه قانون الكارما. وده معناه إن الإنسان خلال حياته يعني كل اللي بيكتسبه في شكله البشري ده من أفعال وأعمال وخير وشر وكده بيتحاكم عليه يعني بقانون الكارما ده. طيب ازاي برضه بيحصل كده؟ هقول لك. الانسان اللي اعماله صالحه وبيعمل الخيرات ده بيمر ببرزخ كده انتقالي بعد ما ماتوا شويه بس، وبعدين روحه او نفسه يعني بترجع للحياه بتاعتنا دي تاني في جسم جديد عشان يتنعم على الاعمال الصالحه اللي عملها في حياته الاولى، عن طريق انه يبقى مثلا في جسم انسان جديد صحيح، ما عندوش امراض مثلا ولا معاق ولا فقير ولا مبتلى، يعني عنده فلوس كده ومنغنغ يعني الى اخره، واخدين بالكم؟ فكده هو الايه بيتنعم على حياته الخيره السابقه. اما بقى لو كان شقي واعماله زي الزفت في حياته الاولى فبرضه بيمر كده ببرزخ سريعا، وبعد شويه كده روحه بترجع تاني لجسم جديد، ولكن جسم بصفات الشقاء والمعاناه علشان يتعذب على اللي عمله في يعني حياته السابقه. يعني تلاقيه في جسم غير صحيح، مثلا عنده اعاقه او مصاب او مثلا مبتلى بالامراض او فقير مطحون في الارض كده او حيوان من الحيوانات او حتى حشره، الى ان يموت تاني، وهكذا بقى يموت وروحه ترجع تاني في جسد جديد إلى ما لا نهاية. دائرة يعني لا تنتهي كده وحياة لا نهائية، وده اللي بيعرف عندهم باسم تناسخ الأرواح أو السمسارة. فالجسم عندهم مجرد لبس كده وبيتغير من حياة للتانية حسب يعني قانون الكارما بتاعهم. فهمتوا؟ وطبعا تعليقا على الفكر ده هتلاقوا كل الناس اللي بتعاني مثلا من إعاقة ولا مرض معين ولا أي من مصاعب الحياة كده، كلهم هناك بينظر لهم على إنهم يعني يستاهلوا اللي هم فيه عشان كانوا عصاة في الحياة اللي قبل دي. فاهمين الفلسفة العقيمة دي؟ وفي شيء كمان، زي ما الكارما دي بتثيب وتعاقب يعني حسب العمل في الحياة السابقة زي ما شرحنا من شوية، هي كمان بتأخذ تقدر تقول كده دور من أدوار الإله، يعني إنها تحقق لك اللي أنت عايزه كده في حياتك الدنيا. لو تمنيت شيء لازم تقدم نوايا جيدة وسلوك جيد عشان الكارما تثيبك به، والعكس لو بانت نواياك السيئة هتعاقبك الكارما دي في أي حاجة كده جاية لك في المستقبل. يعني انت اللي بتحدد نمط حياتك، يعني الابتلاءات والخيرات الحاجات اللي جايه لك في المستقبل من خلال الكارما بتاعتك. خدت بالكم من الحته دي؟ الحته دي مهمه جدا جدا. طيب يا مصطفى، ايه الهدف بتاع الهندوسي طالما حياته متكرره كده يموت ويرجع للحياه تاني؟ يعني what is the point؟ الهندوس اهم شيء في دينهم ده واللي بيسعوا له دايما يعني هو ان الاتما، فاكرين اللي قلنا عليها من شويه اللي هي جزء او اصل النفس الروح يعني، عندهم ان الاتما دي بعد ما تموت المفروض ترجع تتحد بالاله براما بتاعهم ده تاني، لانها هي اصلا كانت جزء منه قبل ما تدخل دايره الحياه التناسخ بتاعتهم. فعشان تتخلص من دائره التناسخ اللانهائيه دي لازم توصل للهدف الاسمى ده او توصل للموكشا زي ما بيسموها عندهم، يعني أن تتوحد أتمتك مع براما، وإلا بقى هترجع تتناسخ أتمتك دي تاني وتاني وتاني تاني إلى ما لا نهاية. وطبعا مستحيل توصل للمرحلة دي اللي هي يعني الاتحاد ببراما ده إلا من خلال شرطين لازمين وبس. ايه هما بقى الشرطين دول؟
اسمع يا سيدي، الشرط الاول انك تكون من طبقة، ركز بقى، البراهمانا. ايه طبقة البراهمانا دي؟ ببساطة كده يا حبايبي الهندوسية قسمت الناس الى 4 طبقات. طبقة البراهمانا، والطبقة دي ادعوا انها مخلوقة من وجه براهما، وطبعا دي طبقة مين؟ الكهان ورجال الدين والرهبان، وطبعا دول يعني هم التوب هناك، حتى بيعتبروا ان اجسامهم مقدسه. دي طبقه تقدر تقول كده المتظبطين. الطبقه الثانيه اللي هي الكاشتريا، ودي خلقت بقى من الايه؟ سواعد براهما. وهم مين بقى؟ هم المحاربون، الاغنياء، المديرون، يعني علية القوم كده من الاخر. والطبقه الثالثه بقى هي طبقه الفيشيا او الويشيا، ودي خلقت الايه؟ من فخذي براهما. ودي طبعا طبقة مين؟ أيوة، طبقة الزراع، التجار، الرعاة، أصحاب الأملاك المتوسطة يعني وكده. الطبقة الأخيرة أو الطبقة الرابعة هي طبقة الشودر، ودي طبعا طبقة المطحونين في الأرض، الخدم بقى، أراذل القوم وما إلى ذلك. شايفين فكرة إن الدين يقسم الناس طبقيا كده؟ يعني دي فكرة مقيتة جدا في حد ذاتها. المشكلة في موضوع الطبقية ده انه مربوط برضو بقانون الكارما بتاعه. يعني مثلا انا واحد مولود فقير خدام مثلا، معنى ده ان روحي اللي فيا كانت قبل مولدي في شخص برضو فقير وخدام، او على الاقل شخص عاصي وعامل مصايب في حياته اللي سبقت حياتي دي. فانا بقى كده لازم ابقى راضي وما احاولش حتى اغتني ولا احسن دخل ولا يبقى معايا فلوس اصلا ولا اعمل معاصي كمان، املا، لاحظ بقى، املا في اني لما اموت روحي دي تترقى وتدخل في شخص من طبقة اعلى من طبقتي، وهكذا بقى افضل في طبقتي وارضى وابقى مطيع، املا اني اترقى كمان لطبقة اعلى في حياتي اللي جاية لحد ما اوصل طبقة مين؟ طبقة البراهمانا بتاعت البرنسات الكهان. يعني عشان قال ايه؟ ينفع، لاحظ، ينفع اقدر ارجع القطمة اللي داخلي اللي هي نواة نفسي او روحي يعني زي ما انتم بتقولوا لجسمها الاول وهو الاله براهما نفسه. شايفين العته وخفة العقل؟ أنا يعني مش بسخر منهم، يعني بجد ربنا يتجاوز عنا ويهديهم يا رب إلى الصراط المستقيم، ولكن الحمد لله على ما نحن عليه. وإنما الشيء محزن جدا إن في بشر في هذا الوقت بيؤمنوا بمثل هذا الكلام للأسف. في نقطة كمان لازم نمر عليها، وهي إيه؟ طرق العبادة المفروضة على أي هندوسي من أي طبقة بقى. عندهم حاجة بيسموها اليجنات الخمسة، ودي طرق عبادة أي هندوسي واللي تبين ولاءه ورضاه أكيد يعني بالطبقة بتاعته أو اللي هو فيها، وتساعده في الارتقاء لطبقة أخرى يعني بعد ما مات. فسريعا كده هم ايه اليجنات دول؟ الاولى البراهما يجنا، ودي مختصه بتلاوه الكتب المقدسه والنصوص الفيديه. والثانيه اسمها ديوا يجنا او التعبد بالنار، ودي لها حوار كده يعني خلونا منه دلوقتي. والثالثه اسمها الباتر يجنا، ودي المختصه بتقديم القرابين للاله وافاتاراته. والرابعه بقى اسمها النار يجنا، ودي يجنة مخصوصة يعني للضيوف وإكرام الضيف. والخامسة اسمها باهوتا يجنة، ودي بتكون عن طريق مساعدة الناس المحتاجة، يعني أعمال خيرية كده. فهمتوا دلوقتي الهندوس بيتعبدوا ازاي؟ من خلال طقوس كل يجنة من دول حسب كل واحد طبعا والطبقة بتاعته. طيب المهم فرضا يا سيدي كده انا وصلت لطبقه البراهمانا دي، يعني بقيت في التوب كده، عايز اتحد بقى مع الاله، زهقت زهقت من كتر التناسخ وكل ما اموت ارجع بجسم حد غيري. هنعمل ايه بقى عشان اخلص؟ يجي هنا بقى الشرط التاني الا وهو التامل السكوني. وخلي بالك لازم تكون زاهد متقشف عشان اصلا تقدر تعمل التامل السكوني ده. والتامل السكوني ده يا اخوانا عندهم اسمه ايه؟ عندهم اسمه ايه حلوين؟ اسمه اليوجا. ايوه اليوجا اللي انت وانتي فرحانين بيها قوي. واليوجا دي ان شاء الله هنفصلها بالتفصيل في اللي جاي ان شاء الله، وهتعرفوا قد ايه ان احنا مسروق ايماننا بمثل هذه الترهات، وان كتير منا مشركين
بمثل هذه الأفاعيل، وقد إيه إبليس بيضحك علينا، لأن في مئات الآلاف بل ملايين من الموحدين المسلمين بيتبعوا مثل تلك الممارسات يعني بجهل مطبق، لا وكمان بعمى حالك السواد. فافتكروا التأمل السكوني ده أو اليوجا كويس. طيب هل التأمل السكوني أو اليوجا الممارسة الوحيدة عندهم؟ لا، عندهم كمان ممارسة للنفس تمارس أثناء اليوجا دي، بيسموها البرانا ياما، ودي في اللغة السنسكريتية بتاعتهم مشتقة من كلمتين، برانا يعني التنفس، وبرانا برضو عندهم لها معنى تاني اللي هو الروح أو روح الحياة أو الطاقة الحيوية. انتبه للطاقة الحيوية دي كويس. ولكن هنا بالكلمة دي معناها التنفس، ياما معناها كبح أو تحجيم، يعني معناها كبح جماح التنفس وفتح طريق لاستجلاب الطاقة الحيوية اللي هي برضو اسمها برانا، اللي هي حواليهم، اعتقدوا انها سارية كده في الكون كله. والطاقة الحيوية دي هي زي ما قلنا ألوهية براهما. هتفهموا الكلام ده بعدين. يعني بيحاولوا يستجلبوا الطاقة الحيوية دي من خلال التحكم في التنفس. يعني ايه الكلام؟ يعني عندهم النفس نفسه عائق في تحقيق السكون اللي بيمارسوه في التأمل السكوني أو اليوجا، بل ويقلل من دخول الطاقة الحيوية أو البرانا يعني أو ألوهية البراهما جواهم، فبيعملوا بعض الحركات اللي بتقلل من النفس أثناء اليوجا بتاعتهم دي عشان يحصل السكون التام ويستقبلوا أكبر قدر ممكن من الطاقة الحيوية. فتلاقيهم بيعملوا ممارسات زي انهم يقفلوا فتحة الانف اليمين مثلا وياخد شهيق كده ويقولوا شوية منترات او تعويذات معينة، والمنترات دي هنحكي عنها بجلسة اليوجا تفصيليا ان شاء الله. المهم في الهندوسية قديما كانوا بيعملوا الممارسة دي بطرق صعبة جدا بل خطيرة كمان، زي انه مثلا يقفل مجرى التنفس ده بلسانه. تاخد بالك؟ مصيبة دي والله. في طرق تانية كمان، ولكن بعد ما بقت اليوجا تجارة مربحة غيروا الهدف من البراناياما دي لهدف تنظيم التنفس، وطبعا دي اشتغالة كبيرة، والحقيقة انها ركن من ممارسة اليوجا مع التلفظ بالمانترات بتوقيتات معينة واساليب كده معينة متفاوتة. انتبه. فالتأمل السكوني ده او اليوجا دي بقت سمة لكل ملل شرق اسيا كده، وده اللي هنعرفه وقت نتكلم عن اليوجا تفصيليا. فده كده كان اهم وابرز النقاط بالديانة الهندوسية، واللي بعد كده بقت لها فرق كتير برضو ومسميات كتير انشقت عنها، واهم الملل والديانات اللي انشقت منها هي الديانة البوذية. ايوه كده زي ما سمعت، الديانة البوذية ديانة منشقة عن الهندوسية، هي كده تقدر تقول الفلسفة الإلحادية للديانة البرهمية يعني ملحدين براهما هم البوذيين. انتوا فاهمين انا بقول ايه؟ لو مش فاهم انا بقول ايه اتمنى تستنى الجلسة اللي جاية اوضح فيها الديانة البوذية دي تفصيليا، لانها مهمة جدا فيما هو قادم، وبتبين كتير قوي من الممارسات اللي كتير منكم مخدوع فيها للأسف. فمن هنا بقى للجلسة اللي جاية إن شاء الله أتمنى لكم كل الخير والصحة والهنا يا رب، وأتمنى تكون يعني نورت من جديد بعد الغياب ده كله. وما تنسوش تدعوا لكل موتى المسلمين ربنا يغفر لهم ويرحمهم إن شاء الله، لنلقاهم إن شاء الله في الجنان عند رب العالمين. آمين. وكل من تحبه يا رب العالمين. وما تنسوش تدعوا لي باللي تحبوه، وشكرا ليكم.